السلام على الشيب الخضيب، السلام على البدن السليم، السلام على وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك، السلام عليك وعلى أختك الحوراء زينب، أو بعدما ابيض القذال وشابا أصبو لوصل الغيد أو أتصاب، هبني صبوت فمن يعيد غوانيا يحسب نبازي المشيب غرابا، مثل النجم يطلع في الدجى فإذا تبلج ضوء صبح غابا، لا يبعدن وإن تغير مألف بالجمع كان يؤلف أحبابا، ولقد وقفت فما وقفنا مدامعي في دار زينب بل وكفنا ربابا، ذكرت حين رأيتها مهجورة فيها الغراب يردد تنعابا، أبيات آل محمد لما سرى عنها ابن فاطمة فعدنا يا بابا، ونحى العراق بفتية من غالب كل تراه المدرك الغلابا، إلا جوض ضعون من المدينة وسافر حسين خايف من خلف محمد وام الابني، وحالة محمد يا خلق تشجي الأعادي، مشقوق جابه ويرطم الهامه وينادي، يا حسين لا تسوق الضعن ذايل فادي، وكل ما تلوم الناس يصفج راح ليدك من الوجد نشفت دمعته، وكل ما نهض طاح، وكل ما يسلون جذب وناته صاح،
لحد يسليني ترى مني الأخو كلكم ما تدرون بمصابي يا مسلمي هل يسوقون الضعاين هالنشامة قلبي ما هو باني عليهم بالسلام أنا خايف يرد هالضعن بس نسوى ويتامى يا حسين ريض بالضعن يا قرة العين إلا يا حسين سلطان البلد لا عزة لا عز مشي تطلع الناس تشيع وتسرج على وانت يا سلطان المدينة تطلع تطلع عبلي يا حسين وياكم اخذوني يا ضي العين ولكن الأمر لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.